بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. يا سلام. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها. سبحان جل جلاله كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي. لسه رقم 3. لسه رقم 3. اللهم صل على النبي. ايه ده؟ ما شاء الله عليه، ما شاء الله عليه. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات. الله يا مفسر للقرآن، أنت مفسر لآيات القرآن. طيب عليك يا مولانا. مدرسة التفسير بالتلاوة والأداء يا شيخ حجاج، نعمة من الله أدامها الله عليك. الله الله والله. فأنبتنا به جنات وحب الحصيد قادر سبحان المنبت. والنخل باسقات لها طلع نضيد يا سلام. الله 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 الله. رزقا للعباد. الله رزقا للعباد. ونزلنا من السماء ماء
به جنات. الله وعدنا معاك والمسلمين جميعا يا رب العالمين. فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد. رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. لا الحمد ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ. الباس الله يفتح عليك ويزيدك، ربنا يزيدك، الله عليك، الله يبارك لك.